Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Alhamdulillah ya rabbi كيما كنت تشوفوا دخلت لكم ديريكتومون في الصالون راهو مقلب باسكو لا جورني تاع اليوم قلت ننفض كلش ندير لو ميناج. نجبد تحت لي فوتاي كلش ونجوز كيما كنت تشوفوا الغبره وداير حاله اون ديري جامي مسحت ولا جامي درت الميناج في داري سي انكرويابل. يعني صح موالف نجوز هذاك تاع فيت في تاع تو لي جور اي تو تاع كل يوم ما يكفيش لازم هذاك لو غران ميناج من داك. Et aussi je devais sortir pour faire les courses جا le monsieur قال il ne reste plus rien à la maison لازم نخرجوا نروحوا لا غراند سورفاس سوبرات اي تو نشرو. دوك تشوفوا كلش عندكم معايا. Et je voulais vous partager تانيك هاد l'aspirateur كنت وريته لكم sur Instagram. ما فهمتوش قلتوا لي c'est pas vraiment très pratique pour les tapis et tout هذا ماشي pour les tapis فيه deux têtes صغار c'est un petit aspirateur يتشارجا ترفدوه في يدكم تشارجيوه فوالا يتشارجا كما قلت لكم وتستعملوه. نعطيكم ان اكزامبل هنايا هاد لا بوتيت طابلو باس هذه جايه محفره. ما نقدرش نمسحها بالشيفون يقعد الغبار مازال في هذوك لي بوتي ترو هذوك. جو ندوزها لاسبيراتور كيما تانيك بارطاجيت معكم sur انستغرام ديجا في لاطيت تاع لو لي باسكو لو لي كابيتوني فهادوك لي بتي ترو ما نقدرش بلو شيفون ما يكفيش لازم لاسبيراتور باش ناسبيري كامل هذيك لا بوسيير. هنايا رفت لي بونكات تاني بوغ اسبيري لي الفتات هذاك اللي يكون جو سي با سكو تشوفوا مي il aspire super bien il n'a rien laissé surtout في لي كوتي تاع لو فوتوي تاعي راهو مرمد جو كومبرون دوكا ما مير اللي كانت تغلف توجور لي فوتوي ونقول علاش تغلفي لهم نحيتي لهم كامل لو شارم مشابين بلا الغلافه مشابين بلا هادي يا لا في غيزون قالت لي ميم كي شريتي ان فوتوي انتي طاش كانت توصيني توجور غلفه قلت لها نون جو لو لاس هكا. اي با دوك تعمر لي بليطاج فولي سي هذا معاكم انتي طاش كنت حابه نشري هذاك كومون دير واسمو كلاكسون نورمالمون شفتهم بزاف يستعملوه مي ما لقيت هذا تاع لي موكا تاع لا فواتور تاعك و يفو بشيتي هكا فوق ليطاج تاعكم هنا كنت دفقت لاسيغ تاع الشمع نورمالمون ودفقت لي شوكولا ولا جو سي بلو. خليته quelques secondes là quelques minutes après vous frottez avec un chiffon هكا مكتوب في l'utilisation vous frottez avec un chiffon اللي يكون humide d'ailleurs يتبان لاسيغ منه après تخلوه ينشف normalement. je voulais vous partager تاني devant la porte مسحت تو حنحط لو طابي هذايا جديد شريته يا با لونطون نفرشو كنت نستنى نفرشو حتى نمسح devant la porte. Et نوريكم واش انا دايرين devant la porte une petite lampe دارها مون ماري عجباتو دارها فرانشمون خرجت شابه باسكو لا ميم كولور كيما لا بورت دونطري elle est en noir mat وشريناها en noir mat. فوالا هاي اللي كيفاش جايه سورتو في الليل مع لا لوميير هذه درنا اون لامب جون فوالا اون لامب جون جات بزاف شابه سي فينتاج صافي انسيان صافي فينتاج. نروحو ديريكتومون القضيان on se dirige للخيار انا توجور نقضي في الخيار نحس نرتاح لتماك سي تري تري غون اي جو تروف كامل وش يسحقني كل وش يسحقني على وش يسحقني انا نسحق باش هو يسحقوني نصيب كامل وش نسحق. فوالا كل واحد وين يرتاح وين يحب يقضي هذه هي جو برون لو بوتي كادي هذاك on se dirige directement. كاين بزاف اللي قالوا لي بارطاج افيك نو لا ليست تاع دو بيرسون كيفاش تقضوا بور دو بيرسون لو بودجي باردون تاع دو بيرسون. ما نقدرش نقول لكم علاش au début درت une liste mais jamais تبعتها باسكو en fait يقعدوا لكم باغ اكزومبل انايا في الدار يقعدوا لي هذوك زعما العدس الحبوب العدس اللوبيا لي بات اوسي يقعدوا لي من داك دي لازان يقعدوا لي دي باكيت بات اي تو هادوما ما نزيدش نشريهم. لي ديترجون اوسي راحت لي الهضره لي ديترجون اوسي ماشي توجور نعاود نشري زعما شاك موا كاين اللي يقعدوا لي سي تو طافي نورمال دي فوا يشدوا لي 2 موا 3 موا سا ديبون تما غير يخصني لو جافيل ولا كل خطره كيفاش جو مو ديريج ديريكتومون فير لو ريون هذا تاع لا فيسيل الحاجه الاولى اللي نديرها كي ندخل نروح لو ريون تاع لا فيسيل مون ماري نهبلو نقعد غير نشوف لي زاسيات ونشوف انا نحب بزاف لا فيسيل مي جو بو با اشتي على جال الديق ما كاش وين نحط ما عنديش زعما بايو هكا اللي نقدر نخبي فيه ولا ما عنديش جو كون قاعد غير نشوف نتشاها مي جي با ما كاش وين نخبي
وكي تدخلوا في لو فيس هذاك تاع لا فيسيل شاك فوا تخرج حاجه ولا حاجه شابه تقعدوا غير تشرو. شوفوا باغ اكزومبل هاد لي ساسيت شحال شابين en verre avec le petit truc doré en forme de coquillage, c'est trop beau. مي نقعد غير نشوف. باغ كونطخ ما قدرتش نصبر جي اشتي اون كارافه كبيره باسكو عندي وحده صغيره مي ما ترفتش بزاف. j'ai acheté une carafe ou un petit shop. دوك نوريه لكم un petit shop مكتوب فيه parce que j'ai le même en fait مكتوب فيه mon mari que j'aime le mari mon mari voilà normalement que j'aime de plus en plus chaque jour عندي parce que تانيك le même كما قلت لكم ma femme que j'aime le plus en plus chaque jour. Donc تشوفوا en tout cas je voulais vous remontrer هذا le petit meuble. هذا ندمت franchement لو كان avant نشري هذا في بلاصه لو بلون باسكو لو بلون هذاك شريته تانيك هنا في الخيار. هذا فيه plus de rangement فيه plus de rangement. توجور نجي لهنا للشمع نشوف جادور لي بوجي مازالني نخلط في لي بوجي عم يدفقوا لي بارتو مازالني نخلط فيهم. هادو ما ندمت لي ما ديتهمش باسكو ان فيت هادو يرفدوا لي زيبيس بزاف شابين. هادوك لو بورت ايبيس اللي عندي ما يرفدليش كامل لي زيبيس. انا نطيب بلي زيبيس نشري هادوك تاع الهنوده ايتو نوع الوغ ما يرفدوليش كلش. هادو ما سي براتيك اون بليس نقدر نخبيهم داخل لي رونجمون تاعي في لا كوزين. اي فوالا راني نشوف هكا ابوبري نشوف نشلل عينيا كما يقولوا. اي حبيت نوريكم كيسان تاع لاتاي بزاف شابين en forme en couleur plutôt en couleur. وكاين هادوك لي سامبل تانيك فيهم لو دوري مع لي سوتاس تاعهم بزاف شابين. هادو ما فيهمش لي سوتاس شوفوهم ils sont jolis. و هادوما en verre بالدوري هكا من الفوق très très simple avec les sous-tasses تاعهم دوري c'est joli تانيك حاجه simple. فوالا اي كما قلت لكم خديت غير لو شوب ولا كاراف. هاوليك لو شوب كيفاش جاي. وحبيت نعاود نوريلكم لو مeuble هذاك لو بوتي مeuble كاين ماشي غير اون نوار كاين اون بوا ناتور اللي ما يحبوا زعما عندهم اون كويزين اون بوا كامل يقدروا يشرو هذاك اون بوا ناتور يجي شباب تانيك. والله غير قعد لي في قلبي باسكو ندمت فالي اشتي هذا. انا عندي دي روبو ما كاش وين نحطهم نقدر من تحت نفتح هذوك لي دو تروك نحط مي روبو ويتو ميكسور وهذه لي نحط تانيك لي كوفر في هذوك القجور. فوالا انا نشوف لا فيسيل مسيو ديريكتومون يشوف غير الفايس لي زوتي هذوما. نروحو ديريكتومون نبداو كوتي تاع لي ديتيرجون هاد العفايس هادوما تاع لي رونجمون البايط تاع البايط هادوما كيما قال لي مون ماري لي رونجمون غير لي رونجمون ما نكرهش من لي رونجمون اي جادور ريغاردي لي فيديو دو رونجمون. والله غير نحب بالك un jour je vais vous faire une vidéo spéciale rangement. Voilà. J'ai pris aussi هادوما تاع silicone pour boucher des trous à la maison. ونروحو ديريكتومون كيما قلت لكم لي ديتيرجون هنا كان خاصني واسمو لافسول توجور كنت ندي تاع امير اي ديكوفريت تاع ايغل نورمالمون جو بونس. دوك نوريه لكم en tout cas ils sont super bon. la senteur تاعو savon Marseille mais en fait ما يريحش savon Marseille يريح la propreté incroyable. ils sont très bon. après لهنايا انا في كوتي غاتو تاع لامبورطاسيون جو كونساي هادوك لي كوكيز ميلكا بزاف بنان. هادوما لولو كي كنت صغيره كنت نحب ناكلهم. رفدنا تو سكي باطري تو ماشي حاجه باسكو كانوا عندي ديجا سميد جي بري فارينه كانت عندي كما قلت لكم كل خطره كيفاش كوتي شوكولا نحيت كامل هاد لي باتا تارتيني. ابري نروح ناخذ لي زيبيس اللي نسحقهم et le café pour le monsieur quelques boissons هكا يحبوا يشربوهم كيما رويبا اكسلونس et tout. هاوليك لو كافي اللي يحب monsieur يشربوا لو بلوس ميستا pour lui هذا هو le meilleur. voilà après côté viande et tout دجاجة غالي على بالي دجاجة غالي j'ai pris غير un blanc de poulet ou la deux blancs de poulet. et après côté fromage bien sûr انا نموت على الفرامج. côté fromage on va prendre quelques trucs yaourt. voilà انا j'aime pas trop سما هو ياكل انا من عندي حاجه ياغورت البن وهاد صوالح. fromage ناخذ toujours موتزاريلا فريكو شيدار
voilà et le beurre bien sûr. هذه هي قلت لكم دوكا chaque fois كيفاش كل خطرة كيفاش par rapport au budget كيما كنت تقولوا لي pour deux personnes شحال تتقام à peu près ça dépend franchement ناخدو كلش vraiment كلش pour un mois des fois plus قلت لكم يقعدوا حاجات 10 000 دينار ولا 12 13 000 ça dépend 12 13 000 كي نلحقوا مع الخضرة وكامل voilà هذه هي. J'espère عطيتكم une idée هكا vite fait. أنا راح ندخل للدار directement pour vous partager واحد le cake. il est super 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 bon من عند Uba Cake. نخليكم هنايا juste هنا لتحت le compte تاعها. Vraiment elle mérite parce qu'il est trop beau déjà il est magnifique. بك قصتلو هذاك le dior تاعو قصتو شويه بالصبيغه حبيت نوريكم à l'intérieur il est super super bon معمر بلي بيبيت معمر بالجوز و جو سي با واش دارت له تانيك بالشوكولا الى كريم وشوكولا il est super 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 bon en plus عندكم moins 500 دينار اذا تروحوا من عندي si vous avez une occasion voilà انا نقول لكم لحقنا لا فان تاع لا فيديو جيسبر تكون عجبتكم اذا عجبتكم كالعاده خلوا لي ان كومونتير et des j'aime لهنا لتحت je vous lis كامل إذا tu n'es pas abonné à ma chaîne YouTube abonne-toi et surtout active la cloche هكا باش يلحقك ولا تلحقك شاك فيديو نكون حطيتها ودخلي abonné sur Instagram نخليه لك juste لهنا لتحت باش تشوفوا لا magnifique photo اللي حطيتها مع لو gâteau voilà voilà bisous